قلبه حكاية، كل واحد منا في قلبه حكاية. أنا وسمني سمرة، من نهار كبرت وأنا نسمع فيهم يقولوا سمرة الخالد وخالد السمرة، ما كنتش نعرف معناها ولا وين راح توصلني هذه الجملة الصغيرة. كنا صغار، أنا 7 سنين وخالد 8 سنين. كان هو ولد الريف البسيط وأنا بنت المدينة المدللة، حبيبة ماماها وباباها. هو malgré كان صغير بصح كان يحسسني انه اكثر من عمره، ومن غيرته عليا كان ما يخلينيش نلعب مع خوته ذكورة، ويضربني ويديني عند ماما يقولها حكمي بنتك لا نقتلها. كان يجيب لي نوار ويديني معاه نحوسو في الجبل ونجريو ونلعبو. ايام طفولة مستحيل ننساها. كنا ديما نلعبو عريس وعروسة، هو يحب يلعب معايا وانا نقوله نلعب مع نسيم خوه التوأم، يروح يحرش نسيم عليا يقول له كنت تلعب معاها تولي ماشي خويا ولازم تضربها وتنحي لها الشوشو من شعرها. كان ديما يبكيني، من بعد يقول لي انا باباك واحد ما يدي بلاصتي، زعما قصدو راجلك. وشنو حنا كنا صغار ما نشوفوش العلاقة بهذا المنظور. كبرنا وليت انا 10 سنين وهو 11، بدا هو يبيني بلي انا تاعو، رجع يعسني بزاف كثر من قبل، يحب يكون في جنبي وين ما تحركت يشوفني نلبس ونعدل ما يخلينيش نخرج. كنت نحس برجولته قبل الوقت. كان جدي كي يشوفه يدير لي هكا يعجبو الحال ويضحك. كان جدي يموت عليه هو ونسيم، وخاصة هو كان كبير من عمره. نسيم كان calme وناس ملاح وانا نحبه بزاف كيما خويا، نحب نلعب معاه بصح خالد ما يخلينيش. كبرنا وانا كل صيف وعطلة نروح عندهم، وهو يزيد يزير عليا اكثر حتى اني بديت نحس صح اني تاعو، وبديت نتقبل الامر ونعتاد عليه. وصلت لسن 15 وهو 16. ما روحش هذاك العام في العطلة حتى الصيف. كي روحت لقيت خالد اتبدل، ولا كبير ولا راجل، وانا تاني بدات علامات النضج تبان عليا ونبان مرأة. كي شافني افرح بزاف، سلمت عليه كالعادة. كان يخزر عليا بطريقة غريبة، أنا كنت نحشم منه بزاف كي يشوف فيا هكاك، بصح ما رجعش يتوشيني كيما بكري، عاد يتحاشاني، وانا كنت نشوف يقعد وحده بزاف. كي remarquيت بلي يقعد وحده بزاف سقسيت ختو، قلت لها سارة واش بي خالد رجع calme بزاف؟ قالت لي عاشق يا قلبي عاشق. انا كي قالت لي هكا قلبي تحرك، ايو خالد يعشق، خالد يعشق غيري مستحيل. طاح لي ال moral كي دخلت لي هذيك الافكار، وليت قلت حب طفولة ومن حقه يختار ويخير ويشوف حياته. بقيت 3 شهور لتما، كي يكون قدامي نحسه راح ياكلني، حتى مع وقت la sieste يجي يرقد بحدايا نحل عينيا نلقاه يشوف فيا. من بعد رجع عنيف معايا، خاصة قدام la famille البنات، كي نكونوا نقصروا يقول لي أنا نحب فلانة خير منك، وهي في الزين خير منك، وانتي هكا وانتي هكا. المهم يطيح لي ال moral. كانت تغيظني عمري نحكم الدمعة بالسيف، وليت حتى أنا ما نخلي ما نهدر، وديما نبين له بلي أنا خير منك وقارية عليك وزينة عليك. المهم وليت نحارب فيه بسلاحته. بصح كي يكون وحده معايا إنسان آخر، عينيه معمرين حب. من بعد قال لي بلي هو يحب وحدة تقرا معاه ويعشق فيها ويموت عليها. أنا شديتها في قلبي، صح حسيت قلبي وجعني شوية، mais قلت normal ما كنتش نحبه. فات الصيف ورجعت نقرا أكبر نعام، أنا 17 وهو 18. في واحد نهار جدي قال لخالي يا علي الصيفة هذه نخطبوا سمرة لخالد، راهم كبروا ما عندنا ما نستناو. وخالي يقول له يا بابا مازالهم صغار، خالد لا مستقبل لا والو وزاد حبس القراية. يقول له جدي لا لا نحطوا عليها الكلمة برك، وزيد كاين الخير يخدم في أرض تاعو، الطفلة كبرت وراهي تقرا، كاش ما تخمم هكا ولا هك وتشوف البرا. أنا قلت سمرة لخالد، ومن الصيف يدير لها ربي طريق. في هذاك الوقت أنا صح وليت نشوف روحي كبرت، كنت في ال lycée deuxième année. في واحد نهار خرجت مع صاحبتي، تبعونا زوج يفتقوا في الزين. أنا كنت ما نحلبش، زعما واحد هضر معايا والثاني مع صاحبتي. هي حكت مع منصف، حكمت رقم منصف وبدت تحكي معاه كل يوم، يعني رجع ami تاعي. فات شهورة، واحد نهار قالها منصف راني جايب صاحبي لسمرة. قالها أنا حكيت له عليها، والله هو ناس ملاح وحابهم يتعرفوا على بعض. أنا كي قال لي رفضت رفض قاطع. قلت لها صاحبتي هدى قولي له لا ما كان له يجيبو. هدر معايا منصف قال لي وراس اختي على وجهي، اقبلي تعيشي، شوفيه اليوم واذا ما تفاهمتوش ربي يسهل على كل واحد فيكم. المهم حشمني منصف بزاف واللي تقبلت. خرجنا، جا منصف وجاب معاه صاحبه، تلاقينا. انا كنت ميتة بالحشمة، كان لابس survêt و espadrilles، يهبل في الزين. تعرفت عليه، شاكر عمره 21 سنة، ما نكذبش عليكم عجبني بزاف. ولينا نتلاقاو 3 مرات في السمانة، وليت نموت عليه. هو تاني رجع عينيه سمرة ويغير عليا ويموت عليا، حتى منصف اللي عرفني به نحالي ال numéro تاعو وقال لي ما نحبكش تزيدي تحكي معاها، خلاص تليفون. وليت كل ما نخرج من lycée نبرونشي ال kit، نوصل للدار نطلع لبيتي نبدا نحكي معاه حتى نرقد. نوض الصباح كيف راني نقرا ال kit في ودني تحت الخمار، يسمع واحد حكى معايا دخل عليا. شحال من مرة يتقابض برا حتى نلقاه حكمني في نص الطريق. وصلت غيرته عليا حتى يضربني، من بعد يرجع يحضن ويطلب في السماح. كنت صح نحسه مهبول عليا، يقول لي لو كان صيب نغلق عليك واحد ما يخسر فيك. المهم فات العام عشت فيه الحب مع شاكر، تقول 10 سنين. وصلنا للعطلة، كي وصلنا للعطلة راح يهبل، يحضن فيا بكل قوته، على بالو ما نقدرش نزيد نشوفوا بعضنا 3 شهور. انا شبعت بكا، كنت 15 يوم ما نصبر عليه، فما بالك 3 شهور. وبكيت فيها من حبي ليه، ما على باليش واش راهو يستنى فيا. ما كنتش حابة نروح عند خوالي، حابة نقعد قريبه، على بالي تما ماشي كيما في دارنا، مرتاحة ونحكي مع حبيبي وقت ما نحب. جا خالي يدينا اول مرة ما كنتش فرحانة، كنت نحسب في هادو 3 شهور 3 قرون. كي وصلنا عيطت لشاكر، لقيته راح يهبل، على بالو دار خوالي كامل ذكورة، كان يوصي فيا. العشية من ذاك نسمع الماما تعيط مع الجدة. دخلت، واش كاين ماما؟ قالت لي والو خرجي. حكمتها جدتي مسكينة، يا بنتي أنا خاطيني. جدها اللي هدر. قلت لها واش كاين ماما نتقي؟ قالت لي جدك حاب يخطبك لخالد. أنا بديت ندمع، مسحت لي دموعي، قالت لي ما تبكي ما والو. قلت لهم يما بنتي ما نمدهاش، مازالها صغيرة وزيد تقرا وناجحة، نجيبها لهنا ندور ندفنها غير نساو. خطفتني من يدي، كي حط رجله فوق رجلي حسيت روحي نخون في شاكر، أجبت روحي منه، الحقني وليت ما لقيت وين نهرب، حبست وخليته حطها. كي كملنا حكمني خالي قال لي قاعدين نحكي معك. خالي كان واعي بزاف ومخه كبير ومثقف، قال لي شوفي سمرة احنا حابين نخطبوك لخالد، وش رايك؟ انا طول بديت نبكي وندمع، ما نطقت حتى كلمة، حتى ولا يسكت فيا ومسح لي دموعي، قال لي خلاص سكتي بركت، ما هدرنا والو انسي. قعدت معاه شوية وخرجت، قابلني خالد في البيت، شاف عيني حموره، انا هربت للدوش، اصلت اضرب طلع على التليفون لقيته طافي. كي شعلته نلقى 20 مكالمة و message من شاكر. قال لي في ال message انسيني خلاص، درك 3 شهور ما تزيديش تسمعي صوتي، تقفلي عليا تليفون، معليش انا اللي رخيص نجري موراك، غير ما كان تحوسي عليا ولا تخليني نشوفك. رحت طول بديت نعيط عليه، يصوني ما يهزش، يصوني ما يهزش. انا زادت فيا البكيه، كل ما نعيط له ما يهزش ولا طفى التليفون. انا هبلت، شبعت بكا بالسيف، لا خرجت من الدوش، حابة غير نروح لدارنا. رحت لماما قلت لها المرة هذه كي تروحي نروح معاك، ما نقعدش 3 شهور محال والله نموت. هي عند بالها على حكاية خالد، وانا راني حابة نرجع باش نشوف حل مع شاكر اللي ما زادش عيط لي ولا فتح تليفون. واحد الليلة خرجت برا في الليل، قاعدة نمشي تحت الضوء القمر ونخمم في شاكر اللي توحشته بزاف، حتى نلقى خالد خرج معايا. قلبي حبس في الظلمة والله قريب طحت. قال لي واش راكي ديري هنا؟ قلت له تقلقت في الدار، خرجت نشم شوية هوا. قال لي ما خفتيش من ديابه؟ شفت فيه وضحكت، قلت له نخاف من البشر كثر من الحيوان. قال لي واش قال لك بابا حتى خرجتي تبكي؟ قلت له والو، حاجة بيني وبينه. حكى لك على الخطبة؟ قلت له ايه، حابين يزوجونا بالسيف وحنا ما نحبوش بعض، عم بالهم كيما بكري، وزيد انت درك لازم تقولهم بلي تحب صاحبتك وحاب تخطبها. قال لي سمراها انا نحبك انتي. قلت له اسكت اسكت، يعطيك حبه تحبك. قال لي والله نحكي منك بالصح. قلت له بركة بلا تمهبيل يرحم بابك، ماشي وقتها خلاص. قال لي والله يا سمرة jamais حبيت وحده كيفك، نحسك انتي مرتي ومحال نكون الوحدة غيرك ولا انتي يديك غيري. قلت له احبس احبس، راك من نيتك انت خالد محال. قال لي كيفاش محال؟ على بالي حتى انتي تحبيني. قلت له واش من حب هذا؟ déjà انا نحب واحد اخر تعرفت عليه ونموت عليه. قال لي لا لا ما تحبيش، على بالي تحبيني انا برك، صرات لي كيفك وحسبت روحي نحبها ونعشق فيها، بصح لا لا انت هي عمري وحبيبتي. قلت له خالد ما تهبلنيش، خرجت نشم الهواء ماشي نتقيه، روح اخطيني يرحم بابك. انا دخلت للدار نجري مت بالخوف، كان املي فيه دفع على حبه. فاتت 10 ايام جا بابا يدي ماما تروح، كامل شوكه وتلقوني في جنبها مروحة. جدي حكم بابا قال له يا ما تونجو. بابا تشوكا، قال له بابا مرحبا بكم الدار داركم. انا حكمت ساره على جهة قلت لها قولي لهم ما كان له يجي يشقاو، يوم مانيش مزوجه به وتعرفي القصة، ربي سهل ما تدخلونيش في حكايتكم. رحت لدارنا كي لحقت ابعت message لشاكر، قلت له والله راني في الدار تعيش عيط لي. حتى الحق الليل نلقاه عيط، انا شبعت فرحه، كنت متاكدة محال يكرهني غير يعذب فيا باش نرجع للدار، كنت متوحشاته وهو تاني. نهضر معاه ونبكي، كنت نضحك من قلبي معاه، نسيت كل شيء ونسيت الدنيا. اما قصتي مع خالد جابوها بضحكه وتمسخيره jamais ظنتها توصل للصح. فاتت 15 يوم جا جدي وخالي وجا معاهم خالد وجداتي ومرت خالي. انا ما كنتش نتوقعها صح، وزيد حسبت خالي فهمني بصح تأثير جدي عليهم كان كبير بزاف، وبابا يحشم وماما ما عندهاش كلمة. جاو خطابة منهم بصح، أنا كنت normal خلاص، في بالي جايين ضياف برك يحكوا في الموضوع وخلاص، ويقولهم بابا لا لا بظرافة وتفضل الحكاية. وجدنا الغذاء والقهوة، وشاكر كان هبلني كل دقيقة في البيت نحكي معاه. قلت له راهم عندنا، ما قلتلوش جا خالد. قال لي درك شوية نجي، اخرجي عند الباب توحشتك حابة نشوفك. قلت له لا لا ما نقدرش. قال لي دبري راسك انا قلت لك. ايا خالد خرج راح يشري الدخان الخالي، وانا اغتنمت الفرصة ما عيط لي شاكر فتحت الباب. imaginez واش صرا. حليت الباب نلقى خالد واقف قدام الباب يتكيف بتخبيه وشاكر طالع. انا دخت قريب طحت من الخلعة. شاكر خزر فيا والروبه كانت مفضوحه. خالد ضحك معايا وقال لي واش توحشتيني جيتي تحوسي عليا؟ اخلات عليا مع شاكر. دخلت نجري طلعت للتليفون لقيته يعيط. بعد ما هزيت سخطني كلام ما يتقالش، طيح لي ورخصني ما خلالي والو. قال لي تلعبي برجال. ما قدرتش نقول له هذاك ولد خالي على خاطر ما قلتلوش باللي جا معاهم. بقيت ميته هذاك نهار نستنى وقته يروحوا باش نعيط له. حكى جدي مع بابا، بابا قال له مازالها صغيرة وتكمل في قرايتها، انا ما نلقاش كيفكم نساب، وخالد وليدي بصح خلي تكمل قرايتها من بعد ساهل الحال. جدي داها على اساس بابا اعطاني بالكلمة ليهم. انا قلت المهم تهنيت منه، درك نريق الامور مع شاكر برك ويجي يخطبني قبله ونتهنى. كي راحوا العشية كامل وانا نعيط لشاكر والو، التليفون مقفول. السمانه وانا نعيط ما كانش. اهبلت ضعفت وليت ما ناكلش راح نهبل عليه. عيطت لهدى حكيت لها قتلي بلي هي ومنصف اتفرقوا عندهم شهر لاسباب تافهة، يعني ما تفهموش برك، اصلا ما حبوش بعض من نهار الاول. قالت لي عيطي له سقسيها على شاكر. انا نحكي معاها وانا نلقى شاكر يعيط، كوبيت زاد سمعني ما لا يرضيني.